السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة اس في اي ماروك. معكم عبد العزيز النوحي. دونك نكملوا الكور ديالنا ديال لي غلوسيد. دونك هضرنا على درنا اون بيتيت انتروداكسيون على لو كور، وهضرنا على الكلاسيفيكاسيون ديال لي غلوسيد، وقلنا كاينين لي سكر سامبل و لي سكر كومبوزي. دابا ندخلوا في لا بارتي ديال لي سكر سامبل ou bien les os. ونشوفوا l'appellation ديال les os. Donc les os appelés également les monosaccharides, c'est-à-dire mono فيهم un seul sucre ou là une seule molécule de sucre. Les os sont des molécules simples non hydrolysables كما قلت في الفيديو السابق. hydrolysables يعني ما يمكنش نشدو ان اوز ونقسموه يعطينا دوطخ بليزيور اوز. هاد كنت قلتها في الفيديو السابق، مي كنت عطيت ليكزامبل ديال الجلوكوز نقدروا نقسموه ويعطينا دو غليسيرالديد باغ اكزومبل. مي القصد من القول هو ان ما نقسموش ويعطينا بليزيور اوز. دونك هو براسو كاونتيتي هذاك لوز سي ان سكر سامبل. دونك سي كما نقولوا اونيتي اليمونتير. والقصد باش تركز هنا على نون هيدروليزابل، زعما ماشي بحال لي سكر لي زوزيد اللي كتكون اون لونغ شين ديال لي زوز. تقدر il se peut باش تغياجي مع الماء في دي كونديسيون بارتيكولير وتقسم وتعطينا دي سكر سامبل. لو غلوكوز ولا n'importe quel اوز ما يمكنش يغياجي مع الماء ويتقسم ويعطينا دي سكر سامبل. خاص ضروري باش نقسمو ان اوز باش يعطينا دوطخ اوز، خاص لانترفونسيون ديال دي زونزيم اي كيكون ان بروسيسوس ميتابوليك اللي طويل شويه. مي لي سكر لي زوزيد سو سون دي كومبوزي هيدروليزابل، يعني يقدر غير مع الماء في دي كونديسيون بارتيكولير يتقسموا يعطينا دي زوز. باش عطيت توضيح في هذه النقطه هذه. طولت فيها شويه، ما بغيت باش ناكد عليها ونعرف ونوضحها مزيان. ندوزو لا نومونكلاتور. دونك لا نومونكلاتور ديال لي زوز اللي بازي سور دو كريتير. الاول هو لا فونكسيون كاربونيل كما قلنا. دونك لا فونكسيون كاربونيل هي هذه كنأكد عليها باش تعقلوا عليها. دونك هي هاد كيكون عندنا ان كربون دوبل ليزون مع الاكسجين وكيكونوا فيه دو راديكو. لو راديكو البروميير راديكال ديما كيكون ديفيرون دو اش، و سور لا باز ديال هاد الدوزيام راديكال كيعطينا سوا الا كان ايغال ا اش دونك il s'agit d'une fonction alliée. وفي هذه الحاله كما قلنا كنهضروا على لي زالدوز. الا كان الراديكال الثاني ديفيرون دو اش في هذه الحاله غادي يعطينا اون فونكسيون سيتون. دونك هنايا في هذه الحاله كيتسموا لي سيتوز. هذا لو كريتير الاول. دوزيام كريتير هو لو نومبر d'atomes de carbone. Il est toujours supérieur à 3. تعقلوا على دونك لي غلوسيد ديما لو نومبر مينيمال داتوم دو كربون هو 3، وكيبداو من الجليسيرالديد اللي هو لو نومبر داتوم دو كربون 3. حيت الا كانوا عندنا دو زاتوم دو كربون في هذه الحاله راه ما كتبقاش عندنا هاد لا فونكسيون كاربونيل. بلوتو il se peut تكون، مي
ما ما غيولي عندنا غير اناليد وما نقدروش نحكموا في هذه الحالة على أنه انالدوز ان بلوتو ان نوز. قلنا il est toujours supérieur à 3 في الحالة ديال 3 كربون كيتسماو لي تريوز 4 تيتروز. كنبقاو نزيدو هذاك لو بريفيكس كي انديك لو نومبر داتوم اي من بعد كنلصقو له اوز. هنايا بنتوز وحنا غاديين اكزوز، الا كان 7 يكون ابتوز اكسيتيرا. مي اون سو ليميت غالبا لي سكر لي نومبر دو كربون ديالهم 6 حيت هما لي بلو utilisés واللي هما اللي كاينين بالاغلبيه في لا ناتور، لي بانتوز و لي زيكزوز، وهما ايضا لي بلو étudiés. Donc le nom du sucre il est basé sur la combinaison des deux critères. Par exemple, là on a un noz اللي le nombre de carbone ديالو اللي هو 6 وعنده une fonction aldéhyde. في هذه الحالة كيتسمى c'est un aldo exose. وإلا كان عنده 5 كربون plus une fonction cétone في هذه الحالة يتسمى céto pentose. دونك هذه هي لا نوميناسيون ديال لي زوز. و كل اوز كيكون عنده ان نو بارتيكولير ديالو من غير هاد لا نوميناسيون هادي. بحال لي هادي نقولوا سي فاميل، نقولوا اون فاميل ديال لي زالدو اكزوز، اون فاميل ديال لي سيتوبانتوز، وكل اوز كيكون عنده لو نون ديالو. بحال لو غليكوز كي ان الدو اكزوز ابارتيان لا فاميل ديال لي زالدو اكزوز. ندوزو لا ريبريزونطاسيون ديال لي زوز. يعني كان كيما شفنا في لي زاسيد اميني كنا كنشوفوا لا ريبريزونطاسيون شيماتيك ديالهم. في هذه الحاله نشوفوا لا ريبريزونطاسيون ديال لي زوز. Les os ils sont représentés linéairement, donc linéairement selon Fischer pour faciliter leur étude. Pour simplifier cette représentation, le squelette carboné est représenté par un trait vertical, la fonction carbonyle par un petit tiret, ou les fonctions alcool par des tirets horizontales. horizontaux كيكون بحال هكا. دونك هذه هي لا ريبريزونطاسيون سمي كتسمى اسمع لي مشى لي لو مو ما عاد قلبت عليه. دونك ريبريزونطاسيون سيمي ديفلوبي ديال لا موليكول ou également appelée la représentation de Fischer. Ou كاينه l'autre représentation باش كنسهلوا باش نسهلوا الخدمه بهم. دونك هي هذه اللي فصلنا هنايا. دونك قلنا كل لا فونكسيون كربونيل كنديروا لها ان بيتي تيري، لو سكيليت كنديروا ان تري
verticales بحال هكا وقلنا لي فونكسيون الكول دي تيري هوريزونتو بحال هذا. دونك على اليمين نديرو هكا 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 هكا. هنا عندنا ان اش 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 دونك سي اش وهنا سي اش 2 او اش. ou bien كاين اللي كيدير اون اوتر ريبريزونطاسيون واللي هي اللي حتى هي كتستعمل في كيلكو زوفراج بحال هكا. هاد لا فونكسيون كاربونيل كنخليوها كما هي يعني كنكتبوها والشي الاخر كيبقى كما في لا ريبريزونطاسيون دو فيشر. دونك هذه هي لا ريبريزونطاسيون ديال لي زوز. وغالبا انا كنخدم بهاد لا ريبريزونطاسيون كتجي سهله في الخدمه باش علاش حيت هذه باش كتنفع ان كنبينوا لو تيب ديال لا فونكسيون كاربونيل. هي في هذه الحاله هذه سوا كان الدوز ولا سيتوز راه كدير له هكا. مي هنايا كتبين هذيك لا فونكسيون كتبين واش عندك ان الدوز ولا عندك ان سيتوز. Donc, on distingue deux énantiomaires dans la représentation de Fischer. Qui a la forme T ou la forme L. بحال اللي شفنا في les acides aminés. Donc, la forme D ou L في les acides aminés se base على ال NH2 اللي لاصق في الكربون ألفا. في هذه الحالة في الحالة ديال لي غليكوز la forme D ou la forme L, il se base sur l'avant-dernier OH, sur la position dialogue. S'il est à droite, donc c'est la forme T, donc l'avant-dernier OH est à droite, la forme L, l'avant-dernier OH est à gauche. وهاد les deux énantiomaires sont des واحد il représente l'image ديال الاخر par rapport à un miroir. ايضا عندنا هاد لا ريغل هادي درتها هنايا دونك باش حتى هادي تعقلوا عليها حيت نقدروا نحتاجوها في دي زيكزيرسيس. دونك لو نومبر ديال لي زوزومير ديال ان نوز سي كنحسبوا بهاد لا ريغل n égale 2 à la puissance petit n avec petit n هو le nombre de carbone asymétrique. كنشوفوا le nombre de carbone asymétrique ou donc le nombre isomère هو c'est 2 à la puissance le nombre ديال les carbones asymétriques. كاينه une autre notion ديال les isomères اللي عندنا غير في les glucose plutôt في les زوز عفوا هي لا نوسيون ديال ليبيميريزاسيون. باش كنقولوا انوز اي ليبيمير دان نوتروز lorsqu'il diffère في la configuration spatiale ديال un seul carbone, c'est-à-dire عندهم لا ستركتور بحال صف لا بوزيسيون ديال كربون واحد. مثلا واحد كيكون عنده مثلا OH على اليمين والاخر كيكون عنده OH على اليسار وفي لي زوطخ كربون كيكونوا بحال. Donc deux épimères, deux oses épimères quand ils diffèrent par la configuration spatiale d'un seul carbone. Donc c'est l'équivalent de l'emplacement d'un seul OH. واحد قلنا يكون عنده أدروات واحد أغوش ولا لا ستركتور كاملة بحال.
كاين ايضا ندوزو لاسيميتري، لو بوفوار روتاتوار سبيسيفيك ديال لي زوز. دونك لي زوز حتى هما يفون ديفيي لا لوميير بولاريزي بلان على حسب سوا لا دروات سوا لا غوش، و لو بوفوار روتاتوار سبيسيفيك ديالهم نقدروا نحسبوه بهاد لا ريغل هادي. دونك لو بوفوار روتاتوار سبيسيفيك اللي كرمزوا له ايضا فهذا هو il est influencé par la température. دونك غالبا كنحسبوه à 20 degrés Celsius بهاد لا ريغل هادي R sur C fois petit l. Avec R, c'est l'angle de rotation exprimé en degrés. C, c'est la concentration de la solution de la clause en grammes par ml. Petit l, c'est la longueur de le tube du polarimètre. Donc le tube اللي كنديرو فيه la solution ديال الجلوكوز باش كنحطوه في البولاغيمتر. و D, c'est la raie ديال الصوديوم اللي هادي هي لا فالور ديالها. دونك هادي سي كونستانت. وهاد لا ريغل هادي كتسمى ايضا ديال لوا دو بيوت. دونك لوا دو بيوت. On distingue deux isomères. كاين les isomères dites livogires noté moins ou petit l, il fait dévier la lumière polarisée plane vers la gauche. Ok, l'isomère dextrogire noté plus ou D qui fait dévier la lumière polarisée plane vers la droite. وخاص تفرقوا ما بين هاد لا نوسيون ديال ديكستروزير ليفوجير وما بين لا نوسيون ديال دي و ال. ماشي بالضروره انه يكون عنده الفورما يكون ان انوسيومير دي، ماشي بالضروره غادي يكون ديكستروجير. يقدر يكون ان نوز من لاس ابارتيان لا سيري دي ويكون او ميم طون ليفوجير والعكس. دونك لحد لهنايا باش ما نطولش الفيديو بزاف نوقفوا عند هاد لا بارتي هادي ونكملوا ان شاء الله لو كور ديال لي زوز في لي فيديو الجايين. ومن هنا نتمنى لكم التوفيق. تحياتي.